العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. رئيس الحفل الممجد والمستمعون الكرام، أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة في اللغة العربية حول موضوع قضية فلسطين والمسجد الأقصى. فيا أيها المستمعون، إن الكفر قد طغى والشرك بغى واليهود اقتحموا الورى، دنسوا الأرض المقدسة والمسجد الأقصى، قتلوا النساء والأطفال الأبرياء، دمروا المستشفيات مع المرضى والجرحى. على المسلمين وإلى الله المشتكى. فيا أيها الإخوان، الناس في هذه القضية قلوبهم شتى، أحوالهم مختلفة. العقلاء صاروا سفهاء، الأقوياء تحولوا إلى ضعفاء، وحاملوا لواء الأمن حيارى. على المسلمين وإلى الله المشتكى. تغيرت المعايير وانقلبت الموازين وانعكست القوانين، فالمظلومون هم الظالمون والظالمون هم المظلومون، وأهل الحق ساكتون صامتون آمنون في أوطانهم مطمئنون، وأهل غزة يظلمون ويقتلون، يخرجون من ديارهم ويجلون، ومع كل ذلك هم الظالمون. على المسلمين وإلى الله المشتكى. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم. ينصرون دولة إسرائيل الغاصبة وهم لا يعلمون، يستخدمون منتجاتها وهم عنها غافلون، يفضلون مأكولاتها المشكوكة ومشروباتها المضرة المهلكة ولا يشعرون. والله إنها لأضحوكة ما فوقها من أضحوكة. على المسلمين وإلى الله المشتكى. أحبتي في الله، فعلى كل مؤمن فيه ربط الإيمان، وعلى كل مسلم يؤمن بيوم الميزان، بل على كل إنسان يحترم الإنسانية أن يقوم ضد هذه الهمجية العنيفة الشيطنة الرذيلة، واضطهاد القوة الإسرائيلية الظالمة الماكرة القاطعة الغاصبة بكل ما يستطيع من العمل وما يجب عليه من كلام الفصل، ويترك الهزل ويحصل على الفصل. وقد صدق من قال إن نكبة فلسطين قد أدخلت على كل بيت من بيوت المسلمين حزنا عميقا وحسرة وأسى ودوعة وأسفا، ولكن البحار إذا جرت دموعا واجتمع العرب والمسلمون على البكاء أفرادا وجماعات وشعوبا، فإن هذه الدموع لا تنقذ الأقصى والقدس، ولم يسبق لأمة من الأمم أنها استطاعت أن تحول الهزيمة إلى نصر بالبكاء وحده دون أن يدعم بالعمل. وهل استطاع الفاتحون الأولون وعلى رأسهم الفاروق القاعد أن يفتحوا القدس بالبكاء أو بالكلام فقط؟ إن الفاتحين الأولين من المسلمين صلاح الدين أيوبي رحمه الله، وكانوا يجهدون بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله، وكانوا يرجون إحدى الحسنين الشهادة والنصر، وكانوا يعدون أنفسهم كما في قوله تعالى: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. ومفهوم الإعداد يشمل الإعداد المادي والإعداد
وهناك بعض واجبات على كل مسلم أقل. فالواجب الأول فهم القضية فهما صحيحا وتحريفها بين الناس، والثاني قتل الهزيمة النفسية وبث الأمن بالعودة ليقظة الأمة الإسلامية، والثالث ضوء المال قدر المستطاع وتحفيز الناس، والرابع المقاطعة الاقتصادية الشاملة لكل منهوب وما هو خلاف هذه القضية، والسادس إصلاح النفس والمجتمع. وهكذا سيعود إن شاء الله المسجد الأقصى، وسننتظم جميعا صفوفا طويلة وندك بأقدامنا حساءها المستنيرة ونجلس سويا نسمع صوت إمامنا مدويا مرددا قول الله تعالى: فإذا جاء وعد الآخرة ليسوء وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليدبروا ما علوا تدبيرا. أكتفي بهذه الكلمات.